بسم الله. هنا بزاف البنات قالوا لي عاودي لنا طريقه التحضير والمقادير تاع كعك. هنايا واش انا دايرين؟ هنا درت le zeste تاع القارص، عوض ما نديرو زريعه البسباس وزريعه حبه حلاوة، وتقدروا تضيفوا اي زريعه اللي عندكم. كيما انايا اليوم درت le zeste تاع القارص plus la vanille وبياض البيض، ونزيدو عليها كاس سكر، وضفت هنايا كاس تاع زيت، ونزيدو نضيفو كاس حليب بارد. voilà، ونخلط كل المقادير هادوما مع بعض. وهنا زريعه البسباس وحبه حلاوة نديروها ولا باغيين نديروها، نسخنوا الماء ونضيفوا مغرفه تكون هكايا، تكون يعني كبيرة، مغرفه كبيرة تاع زريعه البسباس وزريعه تاع حبه حلاوة، ونديروهم في نص كاس ماء يكون دافي حتى كي يطلقوا سوا سوا، نخلوهم كاش 15 دقيقة هكاك في الماء هذاك، ومن بعد نصفوا هذاك الماء ونضيفوه هنايا. voilà، دوكا نروح نجيبو كاس ماء دافي مع مغرفه تاع خميره تاع الخبز. وهنا راني دايرة مغرفه كبيرة تاع خميره تاع الخبز في نص كاس ماء يكون دافي. voilà، باش تتفاعلي بالخف. وهنا الخليط تاعي لازم نخلطو مليح بال fouet حتى يذوب السكر. دوك نفرغو الخميره تاعنا. voilà، درناها في نص كاس ماء يكون دافي، ونزيدو نص كاس ماء يكون كذلك دافي، معناتها انا دايرين كاس تاع ماء دافي. voilà، ونخلط كلش. دوك نزيدو كاس الاول تاع فرينه، ونزيدو مغرفه تاع ملح هكا باش ما يجيناش صامت. voilà، وفي الطرف نديرو paquet تاع خميره تاع حلوة، ما لازمش نحطوها فوق الملح، نحطوها هكا في الطرف، ونخلطو الخليط تاعنا ونبداو نزيدو في الفرينة حتى نتحصلوا على عجينه تلصق في اليدين وخفيفة. voilà، هنا استعملت 6 كيسان ونص كما راكم تشوفوا. شوفوا القوام اللي تحصلوا عليه، تكون هكايا، تكون ثقيلة ما تكونش يعني سائله. voilà، غير بالمغرفه خلط. دوكا نغطيو الخليط تاعنا ونخلوه يخمر. voilà، العجينة تاعي بعد ما خمرت نعاودو نحطوا لها الخمور. دوكا نقسموها على 2. وانا العجينة الاولى بعد ما حليتها هكايا، حليتها في سنيوه مدورة، نحط عليها كمية تاع المعجون ولا شيكولا اللي عندكم ديروها، ونسيو صدر ما نحكوش يعني الاطراف كما راكم تشوفوا هنايا، نديرو غير في الوسط، يعني الاطراف ما نديروهمش parce que مع الطياب ال confiture تاعنا راح يخرج لنا من العجينة. ونغطوها بعجينه ثانية، نديرو شوية زيت في يدينا ونقعدو نحلو فيها هكا. وهنا بعد ما طاب خرجته كما راكم تشوفوا جا محمر. وهذه اللي درنا لها المعجون نرشوا لها رشه خفيفة بسكر glace، لازم حتى كي تبرد. voilà، باش السكر تاعنا ما يذوبش معاها. voilà، تقدروا même دهنوها ب la gelée وديروا لها كاوكاو effilé. voilà،